السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا في صحة جيدة، وان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن وافضل الاحوال. واش راكم خواتاتي؟ ان شاء الله راكم لاباس. انا الحمد لله. كما راكم تشوفوا نبقاو في نفس le concept تاع واش جمعت في مده 4 اشهر. راح نعاود لكم برك الفيديو على الفيديو اللي فات. كان ضحكني واحد ال commentaire، قالت لي واش نعتي لنا، ما شفنا والو. قالت لي انا متتبعه وفيه، بصح سمحي لي راني ما شفت والو. انا ما فهمتش، في بالي بلي راكم تشوفوا، وهي تقصد حبت تشوف ثم واش كاين بال détail وش فيهم les paniers كامل. هي والله ما فيهم حاجة خاصه، يعني c'est pour ça اللي حان راح نعتهم لكم وباش تدي فكره. يعني قالت لي on sait jamais كش ما الواحد يستفيد ولا عندها الحق، mais bon معليش. وشي انا بركي هاد l'étagère هذا كان شوية عالي وما عنديش support، كنت هازه يدي السما الفيديو كامل وانا هازه يدي ونهدر فيه نشرح فيه. c'est pour ça اللي عجزت برك نعت لكم بال détail واش فيه. نعاود نذكركم برك بلي البيت الخزين هذا اللي درتو، التحدي اللي درتو تحدي تاع 4 اشهر، والمدة اللي جمعت فيها هاد المواد كامل هي 4 اشهر ثاني. بديت في سبتمبر، دوكا رانا في نهاية ديسمبر. الاستهلاك راح يكون من بداية شهر جونفي. تقدري تسيا تدي الفكرة وتمانيبيوليها كيما تحبي. par exemple حبيتي ديري بيت خزين تاع شهرين، راح ديري نص الكمية تاعي يعني، وشي ورقة وستيلو وديري الشيء اللي يخرج عليك الخصوصية تاعك نتيا. كاين مواد ممكن تلقايهم عندي بصح انت ما تستخدميهمش خلاص، صافي ما تشريهمش، ولا العكس، عندك مثلا انت مواد تستهلكيهم اكثر مني انا. فهمتوا؟ الخصوصية تاعك، وان شاء الله ما يكون غير الخير وراح تفرحوا به والفايده منه وال détails كامل راح تشوفوهم في الفيديو اللي قبله. المهم نبدا لكم باول حاجة مهمة اللي نشوف فيها انا مهمه، اللي هي سائل غسيل الملابس. كما قلت لكم هذا راه ماهوش محسوب، هذا بقى فيه شويه، هذا تاع شهر ديسمبر بعده برك منا ماهوش محسوب. بمعنى انا نستهلك، نمشي شوفي قدش تستهلكي في الشهر ومن بعد اضربيها في عدد الاشهر اللي رايحة تخبي فيهم بيت الخزين. انا نستهلك واحد في الشهر، سما في مدة 4 أشهر جملت ربعة. أنا نشتي نخدم بهذا تاع 3 litres parce que مكيلة أنا، يعني نحسب كل واحد بشهر. بصح في التجديد ان شاء الله نولي نشري تاع 10 لتر، راح يحكم لي اكثر من 4 اشهر، متاكدة من هذا الشيء، parce que الحاجة كي تشريها بكمية كبيرة راح تزكى وشي، ويعني يا ربي يطرح فيها البركه. وشي انت ديري حسابك برك. هذا مكان. بالنسبة la marque هذيا تاع فافو اللي سقساوني عليها، راني قلت لكم في الفيديو اللي فات، انا والله راني صريحه معكم، ما هيش publicité ولا sponsorisée. فافو يساعدني في ال prix والريحه تاعو تبقى في الحوايج. donc هو est-ce que يخرج ولا لا؟ ماشي تاع الدرجة تاع les taches هذوك تاع الولاد درجه كبيره، لا. راني نعاون فيها البنات، نعاون فيه بالصابون هذا البودر، الصابون هذا البودر مخلط فيه لوشا، فيه ايزيس، فيه مخلط هذو. كنت نجيب les sachets صغار وكنت نحي بالكاس بالفنجان، نعمر في هذا البيدون. بعد هذا هو اللي بديت فيه في اواخر اوت. شوفوا من اوت وانا نجمل كي النملة حتى نعمرته، او مازال ماهوش معمر، mais راهو يهز هذا، راهو والله ما وزنته، ممكن قريب كيلو، ها فهمتوا. المهم ها هو فافو، السعر تاعو تلقاوه 42000 45000. les odeurs تاعو كامل ملاح. هذا ريحته كيما لايف، بعد كيما لايف تاع la lavande. ال rose ثاني ريحته تهبل، ريحته ورد. وكاين ال rose clair ثاني top، وال bleu هذا ثاني هايل، وكاين ال bleu foncé عليه، وكاين هذاك شغل نيلي. هذا انا ولا غير قالوا لي بلي هذا هو ال meilleur. والله انا ديما نشري فيه، بصح هذا كش ما فات عليا خطره ولا تبلي خطره واحدة. هذا ديما نشري فيه. هذا ال rose ال clair، ال rose ال clair خدمت به بزاف. هذا قالوا لي هو المخير، قالوا لي عودي اشري في ما في التجديد راح تخيري واحد، يعني قالوا لي خيري هذا تاع 10 لتر ويحكم لك بزاف، يجيك 98 الف ولا 95 ما باش. المهم راح تربحي في le prix وراح يزكالك. نشارك معكم التجديد ان شاء الله. نروح ونبقاو في سائل غسيل الملابس. قلت لكم عندي هذا البودر، راني جملت غير بال sachet بال sachet بال sachet. Donc راح هذه راح تكفيني ممكن 4 اشهر، ممكن زيادة parce que ندير غير شويه. ونفهمكم في واحد ال détail، هذا راهو ماهوش على يدي، هذا راهو الخزين. يعني في بداية شهر جانفي راح ندي من كل حاجة قدش نحتاج في الشهر، نحي بيدون واحد والاخرين ما نشوفهمش. نعمى عليهم. ونجيب، كانت عندي قرعه تاع ماء صغيرة كنت نعمر في هذا، نعمر من هذا. ça veut dire كي نجي راح نغسل، هاي ال machine à laver تاعي، كي نجي راح نغسل ماشي نهز البيدون وكب كب كب، لا لا، نهز في القرعة تاع الماء الصغيرة، نحسب بال bouchon، يعني دايرة كيل انا قد راح ندير في كل غسله، نعمر هذيك القرعة parce que انا راح نزيدو supplément برك الفافو باش يعاونهولي. يدي ضرتني. المهم ما نهزش من ال bidon directement، نزيدو نبقاو في غسيل الملابس. قلت لكم عندي ثاني لايف مارسي، لايف مارسي نستهلك انا نص، parce que ثاني ساعات نخلطو معاه، ساعات نخصو غير الملابس البيضاء ولا الافريشه. هاني جبت جملت يعني زوج، كل واحد تاني كيف كيف فيه 3 لتر. هذا مليح وريحته تبقى في الحوايج، يعني ريحته تهبل، انا يعجبني. هاني جبت زوج، زيدوا هذا مكان. وعندي هذا الملح، هذا دايرته في ال salle de bain، هذا هو تاع anticalcaire تاع ال machine à laver، نلوح فيه حبه في الغسله. زيدو normalement كملنا الامورات تاع الملابس. روحوا لغسيل الايدي. عندي هذا برك، هذا واش عندي كريستال، هذه احسن ماركة جربتها، كريستال تاع الخزامه، ريحتها تبقى في اليدين، économique. هذه فيها 2.8 لتر، شريتها ب38,000، وكاين اللي يبيعوها ب35,000. شوفوا كي تشروه انساو وزيدوا تشرو القراعي الصغار. ودايره قرعه في الاخر في ال salle de bain نعمرها. وهذا كي شريته في نوفمبر ولا نسيت وقتاش بارطاجيتو معاكم، الحق بديت نستهلك من هذاك الوقت، يعني normalement ما نمسوش حتى لبداية جونفي نبدا الاستهلاك، mais ما قدرتش نزيد نعاود نشري واحد اخر، كنت راح نزيد واحد. المهم كاين فيه اذواق واحدة اخرى، كاين بذوق الليمون، كاين بذوق ال savon Marseille، هذا كله كنت حابة نزيد منه. و même هذا ثاني يبقى في اليدين، ريحه الخزامه ما شاء الله. هذه احسن ماركة عجبتني. نروحوا لسائل غسيل الاواني. هذا كما كنت بديت نخطف، ما نعرفكم تشوفوا l'éclairage شوية ناقص، كما كنت نخطف هذا من اواخر اوت، ما كنتش نخبي بالقرعة، كنت نخبي شتو كيجيب لي كيما هكا نحي منها هكا. والله يا البنات غير في القرعة تاع السعيدة كون تاع الماء، يعني كون الاخر كون ما كنتش نصور برك في هذوك les vidéos، كنت مدايره rupture محبسه طول اليوتيوب في هذيك الايامات. كنت في القرعة تاع السعيدة هذيك نعمر نحي منها، نقول له خلاص، يروح يجيب واحدة اخرى، كل وحده نكونسومي من، يعني ندير l'économie كما نقولوا منها، نحي نحي نحي. ومن بعد ولا كيجيب لي قرعه نجبد هذيك المفتوحة ونخبي هذه. شوفوا قداش جملت، واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة، والله ما شريتهم هذا من البديه، هذو من المصروف تاع الشهر. دوكا ها مراهم خمسة، هذه كيفهم ثاني بنقول. المهم هذه قبل المقاطعة هذا. ومن بعد انا قلت لكم في واحد الفيديو، قلت باللي قلت للبنات باللي راهو ما يحكمليش، راهو ما يحكمليش طول، وهذه احسن ماركة عجبتني، يعني ما يحكمليش ونشري فيه غالي ب 19000. كانوا اقترحوا عليا دوز، احسن اكتشاف يعني خدمت به، parce que انا هادو تاع 5 لتر خاف منهم. قبل شريت واحد la marque وما عجبتنيش، mais دوز عمرت قرعه نسيتو طول، نسيتو باش دوك نعمر فيه القرع كيما هكا، يعني ربي يبارك. هذا السعر تاعو 75,000، خاثر، ينظف، ريحته مليحة، ما سبب لي حتى حساسية، يعني الحمد لله. وكل واحد كيفاش. هذا واش كاين في غسيل الاواني. نكمل لكم في ال panier هذا. هنا دايرة ثاني les lave-sol ولا امير، انا عندي غير هذا من الزوج اللي نبغيهم، عندي الازرق وعندي الابيض، ريحتهم تهبل. هذا مشري فيهم ثاني 19000. كاين بزاف اذواق، كل واحد le goût تاعو. واخر مرة شفتوني زدت شريت هذا تاع قلت لكم 12000 وقيله، هذا تاع اجل بذوق الليمون القارص. هذا قلت لكم لي خيروا ولدي، قال لي نبدلو شوية ماما، وصح عنده حق، ولا غير ساعات نكرهوا من نفس les odeurs في الدار، نحبوا نبدلو نعاودو نرجعو يعني الاذواق اللي مالفين اللي حنا نبغوهم. جبت واحد، وعندي هذا تاع نخدم به ديما، هذا تاع فورس اكسبريس مزيل الدهون. Parce que ال cuisinière تاعي inox نخدم به هذا ديما. دوكا عندي زوج ها موراهم. هذه شي هذه قرعه شو اسمه فليتوكس، هذه كولا قديمة يعني حطيتها هنايا. هنا هذا produit تاع حشرات انا مخبيته هنا بعدته على الاولاد. وهذه قرعه تاع جافالي، هذه راهي من اوت، هذه من اوت كي بديت في كيش يقولوا بديت نقتصد، من ثم اللي دخلني ال vice تاع الاخر. هذه la marque بوليف ما نعرف. المهم كانت قرعه مازال لي فيها وقلت له جيب لي وحده، كي جاب لي هذه جديدة رحت خبيتها، les dates تاعهم كامل مازالوا و خبيتها. ومن بعد رحت شريت ها وراهو، رحت شريت هذا تاع dose تاع 5 لتر ثاني، هذا نصحوني به البنات. وهذا نصارحكم راهو ماهوش معمر، راهو في النص، هذا تقريبا راهو في النص على خاطرش بديت الاستهلاك تاعو من اكتوبر، ما نقول لكم اكتوبر ولا نوفمبر كي شريتو، على اساس راح نزيد نشري واحد اخر. سما هذا راني فاتحاتو والاخر نخبيه في الخزين، mais ما كفانيش الوقت هو والغسيل تاع الايدي. هذا normalement يخلصوا لي بالخف، يعني في التجديد راح نبدا بهم هما الاولين. هذا تاع 5 لتر. وهذايا معطر شغل هو شو اسمه فليتوكس وفيه عطر شباب مليح. نروحوا لل panier هذا واش فيه؟ هذا فيه les désodorisants، وهذا ال produit اللي جبته جديد تاع Force Express Détache Tout. هذا راح نجربه في les taches تاع الحوايج. هو normalement plusieurs تسمى surfaces تقدري تستخدميه، كيما مثلا هو مزيل بقع تاع مقاعد السيارة، تاع les tapis، تاع الملابس ثاني يصلح، ولا تاع les fauteuils. فيه 950 مليلتر، السعر تاعو انا شريته ب50,000. هذا رايحة نجربوه في الحوايج، surtout les taches تاع الولاد الصغار. قلت لك باش تمشي غير في ال tache هذيك ولوحي في الماشينه. Sinon اذا استخدمته في استخدامات واحدة اخرى راح نبارطاجيه معاكم. ريحته مليحة ما هيش مزعجة. وعندي هذا تاع منظف multi-surfaces. انا موليتش نشري ال polish منظف الاسطح تاع الخشب وحده، تاع القزاز وحده، تاع شريت ثم وليت نستخدم غير produit واحد les surfaces كامل باش نقتصد على روحي. جبت واحد امير وواحد بغيلاكس. هذا راح نبدا déjà، هذا اللي بديت فيه شوية. هذا مشريتهم في زوج même prix 18,000 18,000 يديروا. وهذا les désodorisants ثاني اللي ما يخطينيش، عندي منه ثلاثة. ها هو تاع l'Orage الزرقاء. l'Orage الزرقاء ما قدرتش نبدلها ولا نعوضها بحاجة واحدة اخرى. ما تامنوش شحال نموت عليها. تصلح في الستائر والافرشه ولا ديري في الدار كامل. ريحتها ربي يبارك ما شاء الله. يعني نسيق بال lave-sol تاع امير ونزيد نبشبش من هذا، ما تامنوش الريحة. Donc هذا راهم زوج، انا قلت ثلاثة بصح هما زوج. هذا اللي بديت فيه في شهر ديسمبر او فيه النص، ما هذا راح نبدا به هو الاول. وزدت يا ديزيدو هذا معطر ملطف الجو اللي قلت لكم عليه، ريحته تهبل. هذا تاع زوزو، هذا ريحته ثاني شغل في نفس le concept كيما نقولوا تاع العطر تاع البحر، تاع العطر تاع نسيم البحر تاع المهم. هذا نشري فيه ب25,000، 26، قبل كنت نشري فيه غير ب22,000، راهو زاد. وهذا نسيت شحال قلت لكم في الفيديو اللي فات، واقيلا 30 35. عجبني وقلت لكم كاين تاعو تاع الكراميل، كاين كيفو هو تاع كراميل، هذاك خاص بال مزيل رائحة كيفاش يقولوا تاع الناس اللي يدخنوا، تاع الدخان، هي سجائر، رائحة السجائر. هذاك اللي عندها اللي يتكيف في الدار تشريها، قالت لك غير تبشبشي تروح. وعندي فا، يعني لازم تكون عندنا في الدار فا. Pourtant فا هذه راهي ال copie ماهيش l'original، ريحتها لا تحكم لا والو، بصح ولا غير تشوفيها هكا تفكري تاع بكري، تفكري نفكروا امهاتنا جداتنا. ونشتي نديرها في يديا انا هكا في يديا ونشمها، تعطيني واحد ال nostalgie مليحة. المهم كما قلت لكم اللي. اللي حابة تاع اسبانيا l'original تلقاو فيها رقم 8 على ما اظن، وهذه الاخرى قالوا لي ب85,000 وما تلقيهاش. رجع هذو هنا نستفهم. المهم البنات نزيدو نروحو لل panier هذا ولا العلبة هذه واش دايرة فيها. هذه ولا غير لازمها فيديو وحده parce que هذه ربي يبارك. شوفوا خلي هذا ال sachet هنا ندير لهم علبة من بعد وحدهم. دايرة هنا الصابون تاع ال anti-taches، عندي هذا صوبنال زوج، هذا شريته ب10,000. وعندي سيدو ها هو 1 2 3، هذو اللي لميتهم كنت كل مرة نشري. هذا تاع البرتقال، واللي عندي مفتوح في salle de bain تاع القارص. وكما قلت لكم سيدو ماشي قال لك يصلح غير les taches، يصلح حتى le corps. déjà فتحتها ريحتها راهي تعبق. المهم وصابون تاع الوجه راني دايرته وحده مع ال papier hygiénique مع ال essuie-tout مع les serviettes، دايرتهم وحدهم. هذو كاين اللي يبيعهم حتى 17,000، انا شريته ب14,000. وهذا ثاني تاع البرتقال قالوا لي يصلح le corps وللوجه واليدين. راح نجربه في le corps، قالوا لي ينظف على الكيف. هذا الا ما خرجليش les taches راح نحطه يعني الاولاد يغسلوا به يديهم ديما يعني كيما savon Marseille، يعني ماشي. المهم انا عندي مساسك تاع الحوايج، عندي sèche-linge، انا c'est pour ça اللي مانيش نستخدم فيهم mais حبيت يكونوا عندي. وعندي هنا شو اسمه هذا pastille تاع الناموس. واحد الوقت حنا يجينا ساعة ساعة هنا في بسكره يهيج الناموس علينا ما تامنوش شحال. وزيد كنت نشري ب quantité يعني نوفر بزاف بسرعة parce que كنت نخاف. شوفي سبتمبر كي جا هذاك المرض هذاك وقالوا بلي راهو ناموس. عندي دركا 4 كل واحدة فيها 30. عندي هذه serviettes مازال ما بديتش نخدم فيها راه parce que حابة نزيد منهم. هذه تاع الزجاج، حبيت نشري les microfibres، هذه شريتها 15,000 وحدها واحدة. وهنايا هذا الخزم كنت كل مرة يجيب لي واحدة يجيب لي واحدة. من بعد خطره كي رحت لل supérette انا لقيتهم 27، جبت منهم quantité. دايرة هذه اللصقه عندي الخشينه تاع الكاغط، هذه ندير فيها في les boîtes قبل ما ندخلهم ال congélateur ونكتب فيهم، تقدري تكتبي فيهم واش راكي حابة. عندي هذه الخشينه وعندي الرقيقة حطيتها في الكوزينة parce que كنت نكتب فيها. سكوتش. عندي هذا الخزم ثاني وهذا الخزم ثاني ولا السلك هذا. وهذا اللي كنتو شفتوني شريتهم 6 ب15,000 نسيت. المهم هذو ثاني وروعه يعني تعرفوهم، هذو ها مراهم جايين خفاف وملاح يتغسلوا كلش. هذا مخبيتهم هنايا. ايه انا تعبت لكمش هذه ال sachet واش فيها، ندير لهم boîte وحدهم برك ما لقيتش بلاصة فيهم الامورات اللي نحتاجوهم وما عندهمش مده صلاحية. انا عندي agrafeuse مخبيتها شريتها جديدة، عندي واحدة اللي نخدم بها نخدم بها ديما مع ال recharge تاعها، ها هو راهو خبيتها هنا on sait jamais تكسر l'agrafeuse تاعي. هذا الغيرة والكولا ديما ولادي كيعودوا يديروا في الاشغال في الدار يتودروا لهم ويخسروا لهم، راني جبدت لهم وهذو خبيتهم شريتهم جدد. ولقيت طابله يسولدي في الامورات هذم شريت لهم باش يخدموا بهم. هنا سكوتش ما نضلش نحوس. وهنا les briquets شحال من خطره نطيح en panne les briquets تاع نحتاجوهم نشعلوا بهم ال four وكلش. هذه واش فيه هذا ال panier. نروحوا لهذا الساعة، هذا ثاني كيف كيف، هادو des lampes on sait jamais نطيح en panne. وهذا من شاش هذوك اللي يتباعوا كبار، انا نقسمهم 1 على 4 واخرين نخليهم كاملين. ساعات نحطهم في الكوزينة يقطروا عليهم الماعن، ساعات نستخدمهم اعزكم الله جفافات، ساعات كل خطره كيفاش. وهذو شفتوني شريتهم les promotions، شريتهم 19,000 4 ب19,000. هذو ثاني جفافات باش ما نضلش. Parce que قبل كي كنت مش دايرة الخزين حتى نبغي نطيشها باه نروح نشري، وما خرجتنيش هذه الفكرة. هنا les frottoirs اللي شفتوهم شريتهم ربعه شحال شريتهم؟ هذا ربعة ب20 ولا ربعة ب19، ربعة ب20، الواحد ب5000. وباليا وهذا ال cristaux، ممكن نزيد ال cristaux parce que ما يكفينيش. وهذا les sticks، حاشاكم اعزكم الله، تاع ال salle de bain. زيدو بقى هذا ال panier. واش فيه هذا ال panier؟ فيه les sachets، كله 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 كله، كل انواع تاع les sachets كاملين نحتاجهم، à part les sachets de congélation مانيش حطيتهم normalement هنايا. Les sachets de congélation ملهيه مع ال papier essuie-tout، مع ال papier cuisson والاخر. اما هيك قلت لكم انا مقسماتو البيت الخزين، مواد التنظيف في جهه، مواد cosmétiques في جهه، والمواد اللي ما عندهاش مده صلاحية كيما les papiers في جهه. هام les sachets عندي الكبار اعزكم الله، الاحجام كامل. هذا ثاني كان كل ما يجي بيشتو، هاي المفتوحة هذه نحيت منها ونخبي. هذا نتاع اعزكم الله تاع poubelle. وهذو les sachets دقيقة ها نوراهم العاديين يعني اللي نسحقوهم ديما. المهم معمره ب les sachets هذه كيما راكم تشوفوها، مراهم هادو كامل des sachets. وهنا كيف كيف تاني كل des sachets. Normalement مش دايرة فيهم حاجة واحدة اخرى، حتى نعسها لكم. Des sachets خبي فيهم الاغذية، les sachets. المهم هذا واش راني دايرة فيه الخزين تاعي من مواد التنظيف. هذا ما نعرف نعتلكم ولا لا، lave-sol هذا تاع صانيبون تاع اللي شريته ب20 mille، هذا فيه 5 لتر، ريحته هايلة، ريحه la lavande، بصح ما والله ما جربته est-ce que يحكم ولا لا. La date تاعو مازالت هاي وراي كما راكم تشوفوا كامل كامل كامل. قبل ما نشري ولا نخبي حاجة نتاكد من نهاية الصلاحيه. ها وراهو في 2026، هذو 2025، 26، كامل كامل في 2026. يعني on sait jamais حاجة تفوت لي 4 شهور ما راحش نطيشها، راح نكملها عندي في الخزين. ها وراو درت لكم خاطركم ونعت لكم بال détail واش عندي، ما خبيت عليكم والو. دوك نكوبي برك نزيد نعت لكم واش عندي في الجهة الاخرى. وهنايا في البلاكار راني مدايره les papiers mouchoirs، هذو les serviettes carrées، الهيكا ال essuie-tout، وهنا essuie-tout الكبيره. انا كامل شفتوهم معايا كي كنت نشري بالحاجة بالحاجة بالحاجه، راهي 4 شهور وانايا نبارطاجي معكم. والهيكا ثاني des serviettes من اللورا، ها كل des serviettes. وهذا ال papier، هذا papier hygiénique ثاني، هذا normalement تاع 4 اشهر ثاني. هذا كنت نشري بالوحدة بالوحدة بالوحده، كنت قبل نلقاهم ب13000، من بعد كي وليت ندور وكل شوية نشري فيهم غير ب10,000، واخر مرة شريته ب9000. زوج الاخرين شريتهم على 9000. المهم هذا هما، ما خبيت عليكم والو، بارطاجيت معكم باش نحفزكم خواتاتي برك حتى نتوما ثاني ديروا. وهنا مدايره لتحت منها مدايره ال cosmétique. كي جاني الفيديو طويل راح نخليه لكم في الفيديو الجاي. هذا هو، ولا غير عندي الضيق وكلش، mais راني نتحدى في الضيق هذا واش راح ندير. يعني نتمنى ان شاء الله حتى نتوما تتحفزوا وديروا ثاني الخزين وما تفشلوش وما تقولوش لا ما عنديش وين نحط ولا ما نقدرش. Même انا ما كنتش حاكمه طول الميزانية، ولحد الان مانيش حاكمه الميزانيه، راني نوفر غير من المصروف الشهري تاعي، والحمد لله لك يا رب العالمين. Voilà راني رجعت كل حاجة بلاصتها والله غير تعبكم راحة. الحمد لله لك يا رب العالمين. انا نعت لكم هكا بالعاني باش حتى نتوما تتحداو الضيق. Même انا ما عنديش وين نحط، شوفوا راني في مدخل الباب، هاي وراهي منا حاملات الاحذية ومنا ال machine à laver تاعي. سما درت هذا l'étagère برك باش نبعد مواد التنظيف على مواد الاغذية، يعني الاغذية تاع ال consommation والمواد اللي نستهلكوها الغذائية. مدايرتها في البلاكار، وجهه واحدة اخرى مدايره فيها ال cosmétique، فصلتهم يعني parce que ما عنديش بلاصة وين ندير فيها كلش مع بعض. بلاصة مدايره فيها المواد اللي ما عندهاش مده صلاحية، même هذه راني نخدم عليها، هذه حابة نديرها، حابة ندير مواد اللي لازم تكون في كل دار، وبزاف حنا نسا نغفلوا عليها. ان شاء الله ن partager معكم هذا الفيديو تاع اللي قلت لكم عليه. حاجة غير كي نسحقوها باش نتفكروها، بصح لو كان تكون عندك راح تكوني متهنيه. هذا هو le partage تاعنا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. متنساوش ديروا j'aime la vidéo، واي حاجة خلوا لي في التعليقات ولا تساؤل، مانيش راح نبخلكم. شكرا اخواتاتي، تهلاو في رواحكم، سلام.